Salam alaikum. Donc d'abord, faites le chapitre, le fait de la vidéo, je vais essayer d'expliquer ce que c'est que les ACL étendus. غنبدا les ACL étendus ولكن numériques. Donc نكمل على la même simulation. هنا نسميهم ACL étendus ولكن numériques. ومن بعد نشوفوا les ACL étendus normaux. Donc حنا دابا فهاد les ACL ستاندار اللي شفنا جيت بي سي 6 حبستو ما يدويش مع لو ريزو 12 ولكن ما نقدرش نقول مثلا بي سي 6 ما تدويش مع بي سي 10. اوكي، حيت ملي غيصيفط بي سي 6 واحد الباكي غيمشي غيوصل عند راوتر 1 في لا سورتي ديال اف 01. الروتر كيشوف غير لادريس اي بي سورس من عند من جهه الباكي من عند بي سي 6. دونك غيشوف لا سي ال كتقول لي بلوك لي هاد الباكي بروفونون ديال 10002. دونك ما غاديش يخرج من هنا. دونك ما غاديش يدوي لا مع بي سي 10 لا مع بي سي 7. وحنا ماشي هادشي اللي بغينا. حنا بغينا دابا بي سي 6 ما يدويش غير مع بي سي 10 ولكن بغيناه يدوي مع بي سي 7. تكون عنده لا بوسيبيليتي يدوي مع هاد البي سي هذا. هاد القضيه دي ما نقدروش نديروها بلي زاسي ال ستاندار. دونك غنديروها دابا بلي زاسي ال نومي. دونك لي زاسي ال نومي شنو هما واحد لونسومبل دو ريغل permettant de filtrer le trafic. ولكن هاد المره on se basant sur plusieurs critères. حنا نديرو كومباريزون. لي زاسي ال ستاندار نيميريك كانوا كياخدو نوامر من 1 حتى 99. هادو لا. هنا لي زاسي ال étendu utilise des numéros compris entre 100 et 199. Voilà. Elle filtre le trafic en se basant sur IP source, mais chez IP source. Quel est IP source? IP destination. Quel est port source? Port destination. Ouais. Type de protocole. Je vais ici par les exemples. Protocole. Type de protocole. Voilà. Type de protocole. Il s'applique le plus proche de la source. Par la pratique. Donc, on a comme des exemples. Bref, je vais écrire la CL étendue qui interdit à PC6 de communiquer avec PC10. اش غندير؟ قلنا elle s'applique le plus proche de la source. نجي هنايا هو الروتر le plus proche de la source. enable conft access list علامة استفهام. نقول لها من 100 حتى 199 access list 100 ديني علامة استفهام. هنا قال لي يعطيني البروتوكول. حنا بغينا نحبسو n'importe quel type de communication. ملي كنقول نيمبورت كيل تيب دو كومونيكاسيون يعني اي بي. كون بغيت نحبس غير البينغ بوحدو نقول ليه غير الاي سي ام بي. كون بغيت شي بروتوكول اخر هما كيبانو. غنديرهم باغ لي زيكزامبل. ديني غنقول ليه اي بي لا سورس. لا سورس سوا تقدر تكون اون سول ماشين كدير هوست وكدير لادريس اي بي ديالها. وهذا هو الكال اللي حنا فيه دابا. نقول ليه هوست ونقول ليه 10.0.0.2 اللي هي لادريس ديال بي سي 6. نقول ليه 10.0.0.2 علامة استفهام. لا ديستيناسيون ميم شوز. واش لا ديستيناسيون اون سول ماشين ولا اون ادريس ريزو. غنكتب لادريس ريزو سويفي ديال ماسك جينيريك ولا اني يعني نيمبورت كيل ديستيناسيون. حنا شنو بغينا ما بغيناش يدوي مع البي سي 10. نقول ليه هوست والادريس اي بي ديال البي سي 10 مثلا هي 10 هي 12.0.0.3 12.0.0.3 صافي. وبيان سور لي زاسي ال كنا قلنا ديما كيزيدو واحد لا ريغل ديال interdire tout le reste du trafic. Donc حنا حبسنا اللي بغينا نحبسو on doit autoriser le reste. تقول لي access list 1 permits IP any يعني autoriser tout protocole de n'importe quelle source vers n'importe quelle destination. وقلنا elle s'applique le plus proche de la source en activant F01 en 30. نقول له int F01 IP access group 100 in. حيت الباكي ملي غيخرج من بي سي 6 باش يمشي لعند بي سي 10 راه غيدخل من هاد اف 01 ديال الراوتر 0. تري بيان. نديرو شو اكسس ليست. فوالا ها هي عندي هنايا. نشوف بعدا داك لي زاسيل القدام نحيدهم راه كانوا باقيين هنايا. هنا شو اكسس ليست. فوالا نحيدو هاد لاسيل موناسيل كونفتي الا بغيت نقولو ليها نو اي بي اكسس ليست ستاندار موناسيل. هادي ديال تي بي اللي قبل شو اكسس ليست. فوالا دونك فوالا دابا غنتيستي. غندير ان بينغ من بي سي 6 فيغ لو بي سي 10. ها بي سي 6 فيغ لو بي سي 10 ها هو فيل. واخا نعاود نبينغ كنعاود بينغ دابا ما كيدوش باش ما يتخلطوش لكم. نكتب لكم هنا بوان 3 يعني هاد بي سي 10 عنده 12.0.0.3. ولكن ملي غيجي بي سي 6 يدوي مع بي سي 7 ها هو
بي سي 2 مع 7 هو دابا سكسسفل. فوي هنا دابا غنعاود بينكي بي سي 6 مع البي سي 7 سكسسفل، ولكن بي سي 6 مع البي سي 10 فيلد غيبقى ديما فيلد واخا نبقى نعاود البينك حتى لغدا. دونك هذا كان الاول ديال لي زا سي ال étendu numérique. دابا مثلا غنبغي نزيد واحد لو سيرفر، نوريكم شي حاجه اكثر. نزيد واحد السيرفر هنايا كونيكتي مع الروتور مع السويتش مثلا في اف 017 وغنعطيه لادريس 12.0.0.100 مع الجيت واي ديالو 12.0.0.100 الجيت واي 12.0.0.1. تخي بيان، نجربو باش يشعلو هاد اللعيبات. تخي بيان، دابا نقول لك انا بغيت هاد بي سي ويت هذا ما ياكسيديش لو سيرفيس ويب. نفترض انا عندي هنا سيرفر ويب، سيرفر ويب يعني كيخدم ليا بالبروتوكول HTTP. و ال HTTP باش كيخدم ليا ب TCP نيميرو دو بور 80. دونك البروتوكول دو ترونسبور هو TCP و النيميرو دو بور هو 80. دونك انا اش بغيت نقول لك دابا، بغيت نقول لك هاد بي سي ويت ما ياكسيديش للسيرفيس ويب. نوريكم بعدا كيفاش ياكسيدي للسيرفيس ويب. نتيستي، كتمشي لهاد ويب بروزر وكتكتب لادريس ديال السيرفر 12.0.0.100. فوالا ها يعطيني هاد لاباج ويب هادي باج موديل ديجا كاينه في السيرفر ويب. ها نتوما تمشي للسيرفيس، ها انت اش تي تي بي هما عطينا هاد لاباج ويب هادي وراه الي بار ديفو اكتيفي عندي هنا اون. دابا غنقول لك هاد البيسي ويت اللي خدامه في هاد الويب هاد لاباج ما بغيتهاش تبقى تبان لي. ميم شوز اي سي ال ايطوندو كي انتردي هذاك لو بور تي سي بي 80. غنجي هنايا نحيد هاديك لا سي ال الاولى، نقول ليه نو، نوريكم كيفاش كتحيد نو اكسس ليست 100. صافي هانتوما شو اكسس ليست هي مشات. غنعاودها كونفتي اكسس ليست 100 ديني الويب قلنا كيخدم تي سي بي 80. نقول ليه تي سي بي لا سورس هي هوست قلنا هو بي سي ويت يعني 10.0.0.3. لا ديستيناسيون هي هوست هو السيرفر 12.0.0.100. ولكن دابا غنقول له علامة استفهام. لاحظوا معايا هنا عندي هاد لي مو بحال قلنا دي كومباراتور. عندي هاد ايكوال يعني تساوي، يعني انا عارف النيميرو دو بور. عندي هنايا lower than non equal وهاد establish هذا واحد لوطخ تيب ديال لا سي ال كاين في سي سي ان سيكوريتي. هذا ديفيرونسيتي سيرفيس كود بوينت هذا عنده علاقه بكاليتي السيرفيس. بريسيدونس هو عنده علاقه بكاليتي السيرفيس. والرانج هي بلاج ديال لي نيميرو دو بور. نبداو حنا غالبا كنكونوا عارفين لي نيميرو دو بور. نقول لي ايكوال انا حبسنا 80. اوكي وما ننساش نقول لي اكسس ليست 100 بيرميت اي بي اني تري بيان. ولا سي راه ديجا ماكتيفينها في لونطري حيت ما بدلتش النمره. اكتيفينها في لونطري ديال اف 01. دونك غنشوفو دابا بي سي ويت واش باغي كياكسيدي للويب. انا غندير لي ستوب، انا غنحاول ناكسيدي دابا. نكتب لي 12.0.0.100 اونطري. انا كندير اونطري ما كيوقع والو. دونك هاد البي سي ويت ما بقاش كيقدر اكسيدي للسيرفر ويب. بار كونط نتيستي دابا من بي سي 6. غنمشي لبي سي 6 ونحل الويب بروزر. دونك كتبت 12.0.0.100 اونطري ها هو خدم. دونك هاد السيد هذا بي سي ويت ما عندوش الويب. هانت الويب هذا ما عندوش الويب، نكتبو ليه نو ويب. بار كونت هاد البي سي 6 عنده الويب. ويب نديرو ليه اوكي. اوكي دونك نكتب لكم لا سي ال هنايا. مشينا سيغ راوتر زيرو ودرنا هنا كونفتي اكسس ليست 100 ديني تي سي بي هوست 10.0.0.3 هوست 12.0.0.100 ايكوال 80. ودرنا ليه اكسس ليست 100 بيرميت اي بي اني. هنا دابا هذاك بي سي ويت نحطو هادشي هنا. هذاك بي سي ويت راه ما كياكسيديش بال اتش تي تي بي، ولكن اللي درنا ليه مثلا اتش تي تي بي اس بروتوكول سيكوريزي اونطري ها هو اللي كياكسيدي. دونك يقدر يقولو بنا اش غنديرو ليه حنايا. غنمنعو ليه حتى الاتش تي تي بي اس. يعني خصني انسري واحد لا ريكل قبل من ديك بيرميت اي بي اني كي انتردي لو بروتوكول اتش تي تي بي اس. واللي خصنا نعرفو بلا الاتش تي تي بي اس باش كيخدم بالتي سي بي 443. غنمشي نحيد هذا. غنجي هنايا غنقول ليه اكسس ليست 100. هنا دابا خدام بالنيميريك مشكله، خصني نتريتها بحال النومي. ولا اي بي اكسس ليست اكستندد 100. غنقول ليه مثلا 15. غنقول ليها بيرميت ديني تي سي بي هوست 10.0.0.100
3 هوست 12.0.0.100 ايكوال 443 اند نديرو شو اكسس ليست. دونك هنا انسيريت هذيك، ولكن كيفاش قدرت نموديفي ديك لا سي ال نيميريك؟ راح تريتيتها كوم اون سي ال نومي، لاحظتوا هنا راه جو لي تريتي كوم اون سي ال نومي اللي السميه ديالها هي 100. دونك انا انسيريت واحد لالين. لاحظتوا معايا دابا نشوفوا واش باقي كي اكسيدي بال اتش تي بي اس. انا نقول ليه 12.0.0.100. ها ال اتش تي بي ما خدمش، غنمشي ندير ليه اس عاوتاني هنا اونطري، ها هو ما خدمش. بار كونط اللي جينا لهذا شي بي سي واحد اخر، انا تنقول ليه 12.0.0.100 ها بال اتش تي بي هي خدمه، ولا درت ليه هنا اس عاوتاني اونطخي هي خدمات، ما كاينش مشكل. لي اس ال ايطوندو ساهلين، خاصك تعرف لا ستركتور ديالهم. ديما اكسيس ليست النمره من 100 حتى ل 199، عندك بيرميت ولا ديني ولا غومارك، البروتوكول واش تي سي بي واش يو دي بي واش اي بي واش اي سي ام بي على حسب شنو بغيت بلوكي. لا سورس تقدر تكون اون ماشين ولا ان ريزو ولا اني. لا ديستيناسيون ميم شوز، وعندك ايكوار ولا لور دان ولا جيت يعني جريتر دان ولا رانش، وكتكتب نيميرو دو بور. حاجه اخرى اخيره، الا بغيتي تعرف هذوك لي نيميرو دو بور فين كاينين، غتمشي للسي، غتمشي لويندوز، غتمشي سيستم 32، غتمشي لدرايفر، نمشيو هنا درايفر، مشات لينا درايفر، نمشيو لدرايفر تي، هاهي درايفرز، وغتمشي ل او تي سي، وغتمشي لهاد السيرفيس تحلها بالبلوك نوت. هنا غتلقى كاع لي سيرفيس مع لي نيميرو دو بور ديالهم. مثلا اش كيبان لي هنا؟ كيبان لي الاف تي بي فيه جوج، فيه الاف تي بي داتا وفيه الاف تي بي كونترول، كيخدم ليا بتي سي بي 20 و تي سي بي 21، الاس اس اش تي سي بي 22، تيلنت تي سي بي 23، هذا ديال لا ميساجري تي سي بي 25 اكسيتيرا. الا مشيتي للدي ان اس غتلقى سميتو دومين، غتلقى عنده 53، ها هو عنده تي سي بي والاي دي بي 53. بوغ الاتش تي تي بي ها هو تي سي بي 80. بوغ الاتش تي بي اس تلقى تي سي بي 443. دونك هنا الا حصلتي دير كونترول اف وقلب على البروتوكول اللي بغيتي. دونك هادو هما لي زاسيل اتوندو نيميريك.